السلام عليكم. أمام الغلاء اللي كتشكدو عديد من مواد البناء، خاصة الألمنيوم، والزيادة التي بلغت في بعض الأحيان إلى 200%. فالزجاج مثلا تزاد حوالي 300%. الألمنيوم كذلك تزاد بنسب كتوصل 70-80 حتى 100% بعض الأحيان. فأمام هذه الزيادات اللي شهدتها المواد الأساسية لنجارة الألمنيوم وحتى النجارة الخشبية والعديد من مواد البناء، فهناك مشكل يلوح في الأفق. فكيف يا ترى يمكن أن يتجاوز الحرفي هذه الزيادة في الأسعار؟ بطبيعة الحال هناك التزامات، فالكثير من المقاولين وكثير من الحرفيين في النجارة التزموا مع الممولين أو مع الزبناء بأثمنة قبل ارتفاع الثمن. فهناك مارشيات وكذلك أعمال تم الاتفاق عليها بثمن معين. هذا الثمن تم تحديده على حسب دفتر التحملات الذي كان يوافق الأثمنة التي كانت متداولة فيما قبل. ولكن اليوم مع الزيادة في هذه الأثمنة، السؤال العريض: هل يلتزم الحرفيون بالأثمنة السابقة قبل ارتفاع الأسعار أم يجب مراجعة هذه الأسعار؟ فعلا إذا ألغى الحرفي الطلبيات فإنه يمكن أن يكون مطالبا بتحمل الخسارة. كذلك الزبون فهو يطالب الحرفي بالالتزام بوعوده. ففي حقيقة الأمر هناك خطأان: خطأ تقني وخطأ قانوني. الخطأ القانوني هو أنه يجب أن يضاف بند في كل اتفاقية وتعاقد بأنه الأسعار حينما تتحرك يجب تغيير الثمن المتعارف عليه أو لا المتفق عليه. فبتغير الأسعار يتغير الثمن المتفق عليه. كذلك هناك خطأ تقني، وهو أنه لا يجب التعاقد على عمل ما حتى نتأكد من شيئين: الأول من توفر المادة الخام الأولية، مثلا الألمنيوم وأكسسواراته أو الخشب وكذلك أكسسواراته وتوابعه، توفرها بأثمنة متفق عليها، بل إن السلع الأولية يجب أن يتحملها الزبون. الزبون هو من يؤدي ثمن المواد الأولية، فلهذا يجب أن يعطى عربون، من خلال هذا العربون يتم شراء المواد الأولية في ساعة الاتفاق، بمعنى أنه في نفس الأسبوع أو لا في نفس اليوم الذي تم في الاتفاق يجب أن تشترى المواد الأولية للشروع في العمل. لا يتم تأجيل شراء المواد الأولية إلى ما بعد مدة على الاتفاق مع الزبون على ثمن معين. وبالتالي نعود إلى القاعدة الأساسية، قاعدة العربون، والعربون يشترى به المواد الأولية من طرف الزبون، سواء بشكل مباشر أو بشكل غير مباشر بإعطائه لك النقود لتشتري أنت المواد الأولية. إضافة إلى شيء كذلك مهم هو التحكم في المخزون. فيجب على نجاري الألمنيوم ونجاري الخشب أن يعتادوا على أن يكون لهم مخزون أو لا مخزن من خلاله يخزنون المواد الأولية لمدة توقعية تكون على الأقل 6 إلى 7 أشهر، إذا لم تكن سنة كاملة. فتخزين مواد مثل الألمنيوم ومثل الخشب لا يمكن أن يتعرض للتلف لمدة تصل إلى سنة، وأكسسواراتهما كذلك، عكس بعض المواد مثلا اللصاق وبعض المواد الأخرى التي يمكن أن يكون لديها تاريخ صلاحية. ولكن بالنسبة لهذه المواد اللي هي مواد أساسية فتاريخ صلاحيتها مفتوح. فلهذا يجب أن يشترى كمية كبيرة من المواد الأولية وتشكيل ما يسمى بالمخزون الاحتياطي الاستراتيجي، الذي من خلاله يمكن أن نحافظ على ثبات الأثمنة في الأسواق لدى الزبناء.
ولن نتعرض لضغط أصحاب الشركات أو الموردين أو النقل أو غير ذلك من الإكراهات التجارية والاقتصادية. فهذا كان تصوري لتفاوت أزمة الأسعار. بطبيعة الحال الأسعار هل ستستقر؟ هل سترتفع أكثر؟ هل ستتراجع؟ التوقعات تقول بأنه هناك طلبيات كبيرة، ومن خلال هذه الطلبيات فالتوقعات تقول بأنه بعد أزمة والتوقف صار هناك الآن طلب أكثر من العرض. فالشركات التي تصنع الألمنيوم والموردين أصبحوا عاجزين على مسايرة الطلب المتزايد. فلهذا عندما تستقر الأسواق وينخفض الطلب خاصة في قطاع البناء ويتوقف على البناء بالشكل الكبير الذي نلاحظه الآن، فيمكن لهذه الأثمنة أن تستقر أو أن تتراجع قليلا. من الحلول كذلك هو أنه يجب عدم تحميل الزبون فقط تكلفة ارتفاع الأسعار، فالارتفاع الأسعار يجب أن تكون مقاربة تشاركية، بحيث حتى الحرفي يجب أن يتكلف جزءا من ارتفاع الأسعار بتخفيض أرباحه. في المقابل يتم إضافة بعض النسبة مئوية على الزبون يتكلف جزءا من هذا ارتفاع الأسعار. أخيرا الطلب سيقل، هذا شيء مؤكد، لأن مع ارتفاع الأسعار نتحدث عن درهمات، نتحدث عن مارشيات وعن مقاولات كبيرة جدا. إذا أضفت درهم القطعة فستتحدث على ملايين بل ملايير سيتم إضافتها كثمن تكلفة. الآن نتحدث على زيادة 10% إلى 20% في قطاع البناء بصفة عامة، وفي قطاع الألمنيوم حدث ولا حرج. ولا أدلك على ذلك الارتفاع المهول مثلا في الزجاج الذي وصل إلى 300%. حلول تبقى حلول موضوعية، يجب أن نحل هذه الإشكاليات بابتكارات وبإيجاد بدائل لتجاوز هذه الأزمة حتى تستقر الأسعار وتعود الأمور إلى نصابها. أشكركم على انتباهكم، والحصة مقبلة بحول الله.